تحية محملة بالخيرات والنعيم عليك أيا كان مكانك في هذه الدنيا، أيا كان دينك، أيا كان جنسك، أيا كان جنسيتك. وأهلا بيك في هذه الرحلة المستمرة معانا إلى روائع يوم القيامة بإذن الله. لسه بنتكلم عشان نفهم ونبص على الحضارات اللي قبل كده والعقائد اللي قبل كده ونفهم منظورهم للآخر كان عامل إزاي. وهنبدأ نربط عشان وانت بتتحرك الفترة الجاية إذا عايز بجد تعيش النعيم وتبقى في روائع يوم القيامة، تبقى فاهم وشايف ليه جت دي ودي حصلت ليه وده جه منين والصح ايه، فتعرف تفكر وتتبين. لازلنا في الحضارات، والنهاردة هنتكلم عن الحضارة الرومانية. الحضارة الرومانية كان عندهم اعتقاد ان لما الميت بيموت الروح بتهيم على ظهر قارب. عارفين قارب؟ سفينة او قارب صغير كده، مركب صغير له ربان اسمه شارون. بحسب الاعمال اللي عملها الشخص ده، شارون او القائد او الربان هذا المركب هيقوده. لو هو اعماله صالحة هيقوده في اتجاه ما، ولو اعماله فيها مشاكل هيقوده في اتجاه تاني. ايه اللي هيحصل؟ ركز معايا بقى. لما هيوصل لازم يحاسب قائد المركب. يعني هم عندهم قناعة ان الشخص ده قائد المركب مش بيمشي كده عشوائي ولا جاي خدمة لله، لا ده لازم ياخد حسابه. وبالتالي كانوا بيحطوا للميت في بقه قطعة النقود اللي هيديها لهذا الربان او القائد للمركب. النهايات تؤثر على البدايات. طيب وصل خلاص هيخش على الحساب؟ لا، انت فهمت اللعبة بقى. لازم يحصل اهوال. اول ما يعدي النهر ويوصله ويحط له قطعة النقود او يديها له بقى اللي كانت في بقه، هيعدي على كلب متوحش له 3 رؤوس اسمه سيربرس. الكلب ده بيحرس باب العالم السفلي. وركز معايا كويس قوي، انا مش فاهم ايه حكاية التعابين، ولكن يلا. بيقولوا بقى ان الكلب ده الشعر بتاع عنقه كله تعابين وديله من التعابين، او يا اما دي يا اما دي، المهم في تعابين. يعني بعض الناس بيقولوا ان شعر راسه عبارة عن ضفاير تعابين، او بعض الناس قالوا لا ده ديله هو اللي من التعابين، بس المهم في تعبان وكلب قاعد بيحرس هذا العالم السفلي. الكلب بقى وظيفته ايه هنا؟ يعني هو ده اللي هتعديه وهو دي الاهوال؟ لا، ده هو بس عايز يتأكد اللي جاي ده ميت بجد ولا مش ميت. فلو لقاك ميت بجد هيعديك تخش على الحاجات الحلوة اللي جوه قبل الحساب. في حاجة قاعدة كانوا بيقولوها أو بيتبنوها دايما، إن لازم في الجنازة الأهل أول ما يموت الشخص يعملوا صلوات بطريقة معينة، لأن اتجاه المركب وسلامته مبني على الصلوات دي. فلو ما زبطوش الصلوات صح هيقابل أهوال وهيعيش أهوال صاحبهم أو قريبهم أو ابنهم اللي مات. لو ما كانتش الجنازة على أصولها، بغض النظر عن الأهوال اللي هتحصل، اللعنة هتحل عليه. أهلك ما عملوش جنازة صح، وبالتالي اللعنة هتحل عليك وهتحل على الأهل، لأن روح الميت مش هتهدى. يعني إيه الكلام ده؟ يعني لو هما ما زبطوش، انت متخيل انت تكون من الرعب والفزع انك عايز تعمل الجنازة بالشكل اللائق، لأن لو ما اتعملتش بالمصاريف اللي فيها بكل الكلام ده، الروح هتهيم وهترجع تنتقم من أهله، لأن هيبقى فيه لعنة حصلت. عشان كده طلعت بقى لعنة الأرواح والروح الملعونة اللي تهوم، وبدأ يحصل قصص كتير. ويعني عايز أقول لكم إن قصص وأهوال ورعب تم نسجه فقط من الأفكار دي، أفكار الروح الهائمة. والناس اللي بيترعبوا من المقابر والكلام ده جاية من هذا الأصل بتاع الروح الهائمة. يعني هم عندهم قناعة إن أنت لما تدخل أي مكان فيه مقابر، ربنا يستر، لأن ممكن يكون في حد من الميتين ما اتعملتلوش جنازة صح، فهذه الروح الهائمة تعمل فيك مشكلة وتحل عليك اللعنة بسببها. عندهم قاعدة بعد كده انك بعد هذه الأهوال، أو قناعة بعد هذه الأهوال هتروح للحساب. إما انك تبقى كويس وتتحاسب صح فتصعد للسماء، أو انك تكون غلطان وما تكونش أديت اللي عليك فتنزل أكتر إلى الهاوية، إلى العالم السفلي، وده هيكون عذابك في الآخر. دي الحضارة الرومانية.
حضارة الإنكا، خلي بالكم أنا مش هقدر أجيب كل الحضارات، أنا بس بنتقي علشان نبقى شايفين أكبر الحضارات اللي كانت موجودة وتأثير الأفكار اللي عندهم إيه على الواقع. الأفكار بتحط نظارات تشوش الإدراك وتشوش الواقع. دايما أقول القاعدة دي، لو أنا النهاردة جبت لك ورقة بيضة واديت لك نظارة حمراء أو صفرة أو سودة، عمرك هتشوفها بيضة؟ مستحيل. انت هتشوفها بلون النضارة اللي انت لابسها. عشان كده وظيفتي كمتخصص في علم النفس اني ابدأ ابحث النضارات دي اتحطت امتى واتحطت ازاي، وايه اصل النضارات اللي شوهت ادراك النص. هكررك الجملة تاني وقلت لك هعيدها كتير. الدين هو النص، فهم البشر للنص مش دين. فلو في نص وفي نظارات محطوطة في الوعي وفي الإدراك هتشوه فهم هذا النص، وبالتالي هيطلع حاجات كتير تشوه عن الناس إدراكهم للنهاية، فتضيع دنيتهم وآخرتهم وهم مش واخدين بالهم. حضارة الإنكا كانوا بيعبدوا كل حاجة طبيعية، أي حيوان طبيعي، أي مخلوق طبيعي كانوا بيعبدوه، لأن هم كانوا بيشوفوا إن هو مقدس، في روح بيتحرك، فأنا لازم أقدسه وأعبده. وقعدوا هم كانوا مختلفين شوية، فيهم تيارات مختلفة، لغاية ما استقروا في الآخر على عبادة الشمس. شافوها كبيرة وتأثيرها أكبر فعبدوها. كان عندهم قناعة بقى إن في للإله ده ابن، والابن ده لازم يحكمنا، فلن يستطيع أن يحكمنا إلا ابن الشمس. فأي حد نقنعه إنه ابن الإله بقى حاكم على طول. المهم، وده كان في حضارات تانية كتير على فكرة، كانوا بيستخدموا الدين والآلهة عشان يقنعوا الناس ان ده ابن الإله فلازم هو اللي يحكم الشعب. كان عندهم قناعة خطيرة جدا جدا جدا، عشان كده انا ركزنا وجيب الحضارة دي واتكلم عنها، ان هم كانوا بيؤمنوا ان التضحيات، القرابين عشان الإله يكون راضي لازم تكون من البشر. ايه؟ ايوه، لازم أأكل البشر الإله وأضحي إليه ببشر. الكارثة إن مش أي بشر، يا أطفال يا مراهقين. وكل ما كان الشخص صغير كل ما الإله بقى مبسوط عنك جدا وبقى راضي عنك جدا. عشان كده للأسف الشديد الآثار اللي عمالين يكتشفوها كل فترة بتكتشف فظائع، مصايب اتعملت بسبب هذه النهاية المغلوطة. شافوا مرة بنت يتيمة مذبوحة في موسم المطر، وبعض الكتابات كانت بتشرح ازاي عملوا لها البنت اليتيمة دي قربان للإله عشان المطر ينزل او شكر للمطر، مش متأكد بالظبط. المهم ضحوا بيها عشان الإله. في قريب اكتشفوا مقبرة فيها 140 طفل مع حيوانات من حيوانات اللاما تم ذبحهم وقتلهم قربان لهذا الإله. وعندهم في القناعة بتاعتهم إن الإنسان لما بيموت 3 أيام بس، ثم تعود روحه عشان تدخل في جسم تاني. أنت متخيل لو حد عنده القناعة دي إن الإله في الآخر الصورة النهائية هيبقى راضي عني لما أضحي بطفل، لما أذبح طفل، إيه اللي هيحصل؟ النهايات تؤثر على البدايات. خلينا بقى نسيب الحضارات ونمسك في العقائد. عقيدة مثلا قديمة كان الصين بتتبناها أو بيعتقدوا بيها، العقيدة الطاوية. كان عندهم قناعة، وهنا بقى بدأنا نتكلم في الشكل الديني للعقائد اللي كانوا بيؤمنوا بيها بعض الشعوب أو بعض الحضارات. كانوا بيؤمنوا أن الإنسان عشان يعدي من الحياة اللي كان فيها ويموت ويروح للحياة التانية لازم يمر على جسر. في جسر هيعدي عليه، ما ينفعش يعدي من حياة إلى حياة إلا لما يعدي من هذا الجسر. عدى وراح هيقابله 10 قضاة. لازم قبل الحساب لازم يكون في حاجات كده، لازم يكون في صعوبات. هتعدي بسهولة يا راجل من حياة إلى حياة، لازم يكون في عرقلة. ثم بعد كده هتدخل على 10 قضاة. ال10 قضاة دول
هيبدأوا يحاسبوه على الأعمال بتاعته اللي عملها في حياته. لو كانت أعماله رائعة، أعماله صالحة، هيذهب إلى الجنة. لو كانت أعماله سيئة أو أعمال غير صالحة، إيه اللي كان بيحصل؟ كان هيتحاسب وهيتعاقب، وروحه هتبقى هائمة على وجهها في حالة عذاب وعقاب على الدوام. في كارثة كانت عندهم من وجهة نظري، وانا ما بحبش احكم بصراحة، بس الموضوع لانه كان متعدي حدود المنطق، يعني حتى اكتر من وجهة نظري من موضوع اللي عنده قناعة ان انا اضحي بطفل او اضحي بمراهق. كان الحكام بتوعهم عندهم قناعة ان انا لما هصحى في الاخر لازم يكون عندي الحاشية بتاعتي والجيش بتاعي، وبالتالي كان لما حاكم يموت كانوا بيضحوا بالخدم والحشم كلهم ويدفنوهم معاه عشان لما يصحى يلاقيهم. فللأسف هكرر تاني، النهايات تؤثر على البدايات. ديانة بقى مهمة قوي كانت موجودة في بلاد فارس، وركز معايا كويس قوي في هذه الديانة وفكر فيها بعمق عشان هرجع لها تاني بعدين. بكرر، فكر بعمق في هذه الديانة عشان هرجع لها بعدين. الديانة دي كانت في بلاد فارس، اسمها الزرادشتية. زرادشت ده اللي كان نقدر نسميه بقى الشخص اللي أنشأها، الرسول بتاعهم، صاحب الديانة، أيا كان الاسم. المهم صاحب الديانة كان اسمه زرادشت، وبعض الأقاويل بتقول هو كان أحد ناس صالحين. المهم مش شغلنا، خلينا بس نفكر في الديانة دي كانت إيه معتقداتهم، إيه اللي كان في ذهنهم عن الآخر. الديانة دي كانت موجودة وعندهم اقتناع إن في الآخر الإله لأنه رحيم بالبشر فهيبعت لهم حد في آخر الزمان عشان يخلصهم ويطهرهم. فهيبقى فيه مخلص جاي في الآخر عشان يخلص الناس من هذه الآثام أو الأخطاء اللي ارتكبوها في حياتهم. وكان عندهم قناعة إن الموت أصلا شيء سيء. الموت في حد ذاته هو انتصار الشيطان، انتظار الطاقة السيئة، انتصار الطاقة السيئة. فكان الموت دي مصيبة حصلة أو في كارثة، ده إشارة إن في حاجة سيئة حصلت للشخص. ركز معايا بقى، عندهم قناعة إن لما تموت عشان تعدي للدار الآخرة لازم تعدي على قنطرة. القنطرة دي أو الجسر ده كان اسمه شينفات أو شينفات، قنطرة فوق الجبل الكوني. عشان تعدي إيه اللي بيحصل؟ ركز معايا، القنطرة دي لو انت صالح هتوسع وهتخليك تعدي بمنتهى الروقان والهدوء والسلام، وفي أهوال تحت هذه القنطرة. خلاص كده في جبل كوني والقنطرة دي فوقيه. لو انت من الفاسدين القنطرة دي هتقعد تضيق وتضيق وتضيق لغاية لما تصبح أحد من السيف وأرفع من الشعرة. ويا ويلك لو كنت فاسد أو مفسد. اللي بيحصل بقى ان انت لو انت ماشي ومعدي، لو انت صالح والقنطرة بقت واسعة ومشيت كويس، هتقابلك فتاة جميلة في الاخر، عذراء حسناء اسمها دينا. يمكن كلمة او اسم دينا جاي من الاسم ده، بس اسمها دينا. الفتاة دي موشوقة القوام، جميلة، ايديها بيضاء، وركز كويس قوي، مشرقة. وعندهم قناعة بقى ان اللي كانوا بيقاتلوا في الحروب بتاعة السلاطين بتوعهم او الحكام بتوعهم أبطال، لما هيموتوا في هذه الحروب هيدخلوا الجنة وهتقابلهم الحوريات. والحوريات ركز كويس قوي هم مضيفات أهل الجنة. ده في نظر مين؟ الديانة الزرادشتية. الحوريات دول عبارة عن نور متلألئ لدرجة ان من جمال نورهم باين مخ عظمهم من حلاوته. فبيستقبلوا هؤلاء الجنود وبيعيشوا معاهم، وكانت متعة الجنة عندهم هي متعة الجنس. فجزاء اللي ماشي صالح هيعيش في هذه الجنة يتنعم مع النساء الجميلات الرائعات. نكمل الحلقة الجاية، أراك بكرة إن شاء الله.